السيدة وتربية أمها المريضة. يا عايدة، النجم من داويها إذا هي حبت تبرد. كان تعرف قديش صعيب على الطبيب كيف يشخص حالة مريضة عزيزة عليه كل هالمعزة. عرض مسرحية حورية البحر مشارك في مهرجان فيتاس هون في أكادير في المغرب، واحنا سعيدين بالمشاركة هذه. حورية البحر هي اقتباس عن نص لياري كيبسن، كاتب هو يعني كاتب من النرويج، قمنا بمعالجة يعني في روح تونسية للعمل هذا اللي هو أساسا يعتمد على مسرح الصورة. الحكاية تدور حول العلاقات الإنسانية داخل مؤسسة الزواج، لكن المعالجة هي معالجة تعتمد أساسا على مسرح الصورة، على الصوت، في علاقة بالإضاءة، في علاقة بالأداء، في علاقة بالحركة، في محاولة للبعد شوية على المعالجة الواقعية النفسية المعهودة. عايدة لادام دو لا مير هي مرأة يعني عندها انفصام في الشخصية. طيلة العرض تبحث عن الحرية، تحاول بكل الطرق انها تتحرر، تتمرد، ما تحبش القيود، ما تحبش شكون يقيدها، تحب تكون حرة، تحب تعيش في البحر، ما تحبش تكون مخلوقة بر. المفارقة هوني انها وقت جاها الاختيار انها تختار حريتها بقات مع راجلها. هنا ما يفهموهاش. وانتي شنو احوالك دكتور؟ هل ما تبدلتش عليا؟ انا بدك سيد مادموازيل دليل ولا تتهبل؟ بالنسبة لواقع المسرح التونسي فهناك العديد من التجارب والاجتهادات والعمل، لم نكف عن العمل في المسرح. طبعا ديما الاشكال بالنسبة للمسرح مش فقط في تونس والاعتمادات المالية اللي يكون الانتاج اكثر، بعض الاشياء نشتغلوا عليها على مستوى القوانين والتشريعات والهياكل، لكن جماليا اليوم ثم تواصل لما قدموه اجيال واجيال من المسرح التونسي اللي هم اساتذتنا، ثم شباب يتواصل اليوم على مستوى مقترحات جمالية مهمة برشا وحلوة. أميرة قسيم، إيفوز عاشور، ريحان عباس، وكذلك في المكياج، غير صوت المكياج، روحاء بولال. مهدي ساسي. نحب نشكر الاولاد صديقي خليد وبريكو وجميع الشباب هوني اللي يعاونونا في العمل. شقاق المهرجان الدولي للمسرح وفنون الخشبه هذا العام جاي بزاف د الحوايج جديده، بزاف د الحوايج اللي غتتعمل بالاخير على الثقافه على مدينه اكادير، منها بروجي اللي هو مهم جدا من دوله السويد اللي غيديروا واحد البرودكسيون ديال المسرحيه مع شباب مدينه اكادير وغيديروا عليها دوكيومونتاري، وعندنا واحد المشروع كبير مع الشارقه مع الامارات اللي غيكونوا ايام ثقافيه مدينه اكادير اون كولابوراسيون مع مدينه الشارقه في الامارات. كاين واحد المشروع اللي هو زوين بزاف، الثمره ديال عامين د الخدمه، هو مشروع مع جمعيه السولغيق اللي هي كتواجد بفالنسيان فرنسا، وهذه الجمعيه هذه هي غتعاهد علينا انها تفورمي كل عام 10 تاع لي جون المغاربه غيمشيو لفرنسا غيتفورماو في المسرح، وهاد 10 الناس كل عام ان شاء الله من واحد 10 سنين غيكون مع شباب تبارك الله مفورمين في الارتجال المسرحي، وهذا ما يمكن الا يكون واحد البلوس لمدينه اكادير.